وقت تشتغل عند معلم سوري وتتاخر على الشغل. العمى وين هذا يوسف؟ صارت الساعة 9 الا ربع وما اجت، عودت تكمل. السلام عليكم. اجى المعلم، اشرقت الانوار. وعليكم السلام. لا تؤاخذنا معلم، والله العظيم راحت علي نومي. وين هي بتنصرف؟ كل اليوم تاخر لي، روح على شغلك. حسبنا الله ونعم الوكيل، بس لو في شغل عمل نسيت اسوي قهوة. هادي يا زلمة، فوق ما انا متاخر عم تسوي لي قهوة كمان؟ لك وبجولك اخر الاسبوع بقول لك بدي زيادة، شغيل انا شغيل على طالع انتاج. لك متعود لي يتاخر، واول ما يجي يشرب لي كاسه قهوة ويشتغل لي شوي، لك بده يريش. هلا ورايح اللي بتاخر على الدوام شايله وكبه لبرا وشايله وخيطه ولا يشتغل. ايش بك معلم؟ اذا ليت عرضنا كلها بهالسنه تاخرنا لنا مرة. يا يوسف انا بهالسنه مرة كل يوم بتغيب، تفضل ما حد جاي، انت علمت العالم كلها تغيب. يا معلم نحن من كل شغله بنسويها بصير تفتف وبتسمعنا كلام وبنضل ساكتين. يا انا زلمة هيك من الاخير، حب لك تشتغل اشتغل، ما حب لك الله يستر لك. روح تضرب انت وبرشتك، انا زلمة ابغى اشتغل عندك مو بالناقص، روح اشتغل عند التركي خليه يطعموك فاصوليا.